راح نلعب تكملة map ال parkour. فقبل لا نبدأ، like، اشتراك، تفعيل الجرس. وهسه يلا خلونا نبدأ. اول شي لازم نعبر من هنا، اللي شلون جيت اطيح. ثاني شي من هنا طحت. يما شو شخصيتي تغيرت من ورا الطيحات. لويش؟ أو بلا جاو بلا بلا جاو بلا جاو بلا جاو جاو. أغاني. يما مال بواري، لازم ناخذ حذرنا. شلون؟ هي صعبة، ما اقدر. هذا هذا يابا شوي ولد، ما ادري ايش صار، ما ادري ايش صار، اعذروني والله. الروبلوكس ما ادري ايش فيه، مو صوش فيه، بس صوش فيه. يمه no. الله، لا حرام. يلا يلا، ركز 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 يا بطل، ركز ركز، بعد راح تموت. لو هاي صدق جازاني الى رحمة الله. لو الحافة والله ما بي حيل اقول اول مونتاج يا علي، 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 يا علي. ليش صعبة؟ من وين ظني؟